لشكون تعطيها، لشكون تعطيها، لشكون تعطيها، دولة تعطيها، لشكون تعطيها، لشكون تعطيها، لشكون تعطيها، دولة تعطيها. ليا أعطيها يا بابا، ليا أعطيها، ليا أعطيها هالدولة باش نرتاح فيها. الحافظ أعطيها يا باجي، الحافظ أعطيها، الحافظ أعطيها هالدولة باش يرتاح فيها. معاش صغير بكوشي عندي شخصية، الانتخابات هاي فستوشي خليها عليا. نشد الرئاسة نحط ايدي على الميزانية، والشعب مبوشي سربيلو حكاية الهوية. carrière ي صغيرة وقصيرة وانت carrière ك كبيرة، نكمل عليك المسيرة نعمل في الكرسي تسنتيرة. والله تنهنيك عليها، هني على روحك، هالدولة تنرتع فيها. والله تيهنيك عليها، الدولة تو يرتع فيها. ليا أعطيها يا بابا، ليا أعطيها، الحافظ أعطيها يا باجي، الحافظ أعطيها. جماعة يعاودوا بعد هيا تشوف يا بنتيشة باش يرتع فيها. جبنا جوزيبي باش يحكم ودار علينا، علمته الصنعة يا بابا سرق الماكينة. قال فينا كلام يا بابا بكى عينينا، شمت الأحزاب وضحكها العباد علينا. عطيتك حزبي يا وليدي ما كنتش في المسؤولية، تحب تاخذ البلاد وتهيج العباد عليا. انا ولا ليه؟ خايف لا تشد الرئاسة، خايف تقعد لي في كرسية. فرغها يا وليدي الكاسة وترسي لي نمد في ايديا. سميتك حافظ عليها وانتي تجي تطبها تعميها. رجع عليك يا حافظ، والله نحافظ عليها يا بابا، الفرصة أعطيها، ليا أعطيها يا بابا، ليا أعطيها. الحافظ أعطيها يا باجي، الحافظ أعطيها، يا ولدي شنو خاك انتم؟ الحافظ أعطيها هالدولة باش يرتاح فيها. دبر على وجهك. الحزب تشقق وضعوا للبيع معروضة، وانا اللي مبقبق نداي ضايع في الخوضة. مانيش في السياسة بادي يا بابا، راني قيادي، قيادي وكشافة، نحب على كرسي الرئاسة ونفيس بيها على ندادي. ونفيس بيه سبادي هو. وما نجمتنا عضويته اللي ما يتسمى جوزيبي. أعطيني الدولة يا بابا، راني ناوي نصفي حسابي. ما زلت انا مكبش فيها، مانيش عاطيكم كرسيها ابدا. ما زال هو مكبش فيها، ماهوش عاطيكم كرسيها. مانيش عاطيها دار بابا، مانيش عاطيها، مانيش عاطيها دار بابا، مانيش عاطيها، مانيش عاطيها الدولة باش نرتاح فيها. حبة من حبة وكلمة كلمة. ماهوش عاطيها البشبوش، ماهوش عاطيها حيت الشباب، ماهوش عاطيها الدولة باش يرتاح فيها. دولتنا ليا خليها لا تولي دراما، خير من اللي يطيرولك بيها حزب الحمامة. يا بابا. ليا اعطيها خنفرح ماما. قتلي ما تروح كان بيها ولا بسلامة. راك تحكي على جمهورية مش على الدار متاع سكرة. في بالي بك حاجة قوية جربتك وطلعت سكرة. البلاد مش ورثة شرعية يزي محلبناها البقرة. والإجابة هي نحيه من مخك هالهادرة. وفات ما زلت أنا مكبش فيها، مانيش عاطيكم كرسيها. مازال هو مكبش فيها. اي نعم ماهوش عاطيكم كرسيها. مانيش عاطيها دار بابا، مانيش عاطيها، مانيش عاطيها وباش نرتع فيها غزب. مانيش عاطيها وباش نرتع فيها. تروح زاز خلوا اعطيني الدولة بابا، ما نعرفوش مع السياسة. امشي كورة امشي ماهوش عاطيها. يا بنتي وينك مع الكورة؟ ولا اعطيني الدولة ليه؟ مالكش كورة يعني. هاي برك تاكسي كورة. انا جارك اعطيني الدولة. اجي خذ ترك عليك هنا اجي خذ الدولة. يرحمك يا زنافور. اما كما يقولوا فيها ما غير ما تخلي وصية، وكما قال ابن آوى في شعره القديم يرحمك يا زنافور والباجي لهنا لاهي بالامور. حلو يا بابا الموسيقى. اوه شطحني يا بنتيشة جيبك الفولارة.